بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي متابعين السباكة، النهاردة إن شاء الله هنبدأ معانا الصرف الداخلي. ده الصرف بتاع الغسالة. طبعا أنا باخد مقاسه من المطبخ لأن مخارج المية عندي في المطبخ، والتكسير عندي هيكون من الخلف من الحمام. فبناخد من منتصف ما بين فتحة البارد والسخن لغاية أول الجدار معانا، وبعد كده بنعلم دي على 97 سنتي. ده بيكون منتصف الحفر معانا. ممكن نجيب مسطرة خشب وبنعلم عليها من ناحيتين الاتنين، بس الميزان بيكون افضل عشان خاطر الشمعة بتاعتي تطلع عدلة. يعني ممكن المعها وتطلع كويسة، بس لما بيكون على الميزان بيكون افضل. احنا عندنا الميزان عرضه 5 سنتي، فاحنا لما بنيجي نعلم كده نخلي العلام بزاوية بحيث ان هو يدينا حوالي 8 او 9 سنتي. لان الصرف بتاع الغسالة ان شاء الله هنعمله معانا 1.5 بوصة. مش هيكون يعني الشغل الخط الرئيسي اللي دخل معايا هيكون 2 بوصة. وصرف المطبخ كامل لغاية المخرج بتاع الشمع رخر هيكون معانا 2 بوصة. مش هيبقى عندنا 1.5 بوصة غير صرف البانيو والغسالة ان شاء الله. طبعا انتوا عارفين التكسير بعد ما بنعلم بنشق عادي بالصاروخ، وبعد كده بنكسر بالهيلتي. ونحاول لو احنا هنشتغل صرف الشمعات ده هو 1.5 بوصة. مش لازم ان انا اعدي المخرج بتاعي او الكوع الهد يعني يكون للناحية التانية، لان انا بشوف بصراحة في شغل بيفور الجنب ده كله يعديه الناحية التانية. فده بيكون فيه برضو تأثير على الجدار، لان بيبقى ارتفاعه حوالي التكسير بيكون ارتفاعه حوالي 45 او 50 سنتي. فانا لما يكون عندي طوبه عرضها دي مبني طوبه اللي هي ال10 خرم، عرضها حوالي 11 سنتي معانا. فانا لما بشيل تلتين الطوبه يعني بشيل طبعا ال10 خرم دي بيبقى 5 و5، تبقى الطوبه مفرغه معانا يعني. فاحنا بنوصل للفتحه التانيه بيفضلش غير تلت الطوبه زي ما انتم شايفين بالشكل ده معانا الصرف بتاع القاعده معانا اللي هو القاعده الفرنجي. دي بتكون الوصله ديت بنركبها اخر حاجه. بس اهم حاجه ان انا يكون دخول الكوع او المشترك بتاعي اللي عندي يكون داخل عدل. نحاول برضو نغري كويس في الصرف يا جماعه، بالذات اما تكون الغيره بزياده معانا بيكون احسن. يعني لما تبقى في زياده بتاخد حقها في الغيره، ولو بقى في زياده بيبقى عامل معانا زي دبله كده حوالين ما بين القطعه وما بين الماسوره. طبعا عندي المشترك اللي راكب مشترك عدل، واخد الدخول بتاعه واخد 45، فمديني سنة ميل. يعني انا الماسورة دي من الخارج انتوا زي ما انتوا شفتوا انا كنت وازنها على الميزان عرض وطول. فهو طبيعي بيبقى فيه سنة ميول. هنبدأ ان شاء الله برضو معانا ناخد معانا اول نقطة بنلحم انا عندي فيه زاوية هنا للأسف، لان الماسوره اللي داخله معايا. انا دايما بحب يا جماعه ان انا ارحل البيبه في زاويه ما اكونش، لان انا بشوف ناس بصراحه او بعض فنيين بيكون في نص الحمام. فاحنا نحاول ان نخليها نختار المكان الصح بتاعها. يعني اهم حاجه مكان البيبه ده هتحطت في مكان صح بيبقى الميول عندي تمام، اعرف اسيق، اعرف بعد كده استخدم الحمام. ما تكونش الميه قريبه مثلا من الباب او قريبه من القاعده، عشان بتكون رواسب وبتبقى تنظيفها صعب يعني. طبعا عندي لو هتلاحظوا ان الفتحه بتاع دخول الصرف اللي هو بتاع الاحواض ال2 بوصه جاي مع نفس الفتحه اللي موجوده، لان زمان اتكلمت على الكاميرا دي دي فتحه كانت موجوده. ايا ناس عاملين بصراحه عاملين يعني بيدعوا عليا، انا مش عارف بتدعوا عليا ليه او بتقولوا حرام عليك ودي جريمه ومش جريمه. الفتحه موجوده يا جماعه، وكان معمول لها علبه خشب، وكانت موجوده اساسا في الكاميرا، لان ما حدش يقدر يكسر في الكاميرا دي. دفعها حديد 16 وكاميرا عرضها 30 سنتي.
وارتفاعها 40 من فوق السقف، واخده داير السطح كله بنفس الشكل ده. معمول مخارج لميه الشتاء كانت معموله فيها، لان ميه الشتاء هتروح فين؟ هيعبي كل الكاميرا ده هتعبي ميه، فهي كانت متصممه على كده ان معمول لها علبه، وكان لها شفه خارجيه، حتى ما كانش راكب عليها ماسوره بتمطر ميه الشتاء، لا كانت معمول لها علبه خرسانه زي كورنيشه ورا الفتحه دي، وكانوا عاملين صندوق خشب. يعني هم بيصبوا الكاميرا، معمول الصندوق الخشب ده وهم بيصبوا اساسا الكاميرا. فانا مش عارف اللي يعني اللي بيكتب في التعليقات ده اول ما شافش الفيديو من اوله لاخره وما سمعش الكلام اللي انا مثلا اتكلمت عليها. يا جماعه انا عارف والله الصح من الغلط، وعارف ان التكسير والكلام ده كله آه، يعني في الشغل الداخل ماشي، ممكن لو قابلنا عمود هخرج بره العمود وما كسرش فيه، لكن ده انت عندك الفتحه موجوده. فانا عندي الصرف داخل من تحت القاعده. طبعا لو انا ما عنديش الكاميرا دي كنت خدت الصرف دون بتاع البيبه على بره على طول، على كوع بباب في الخارج، وبعد كده خدت الكوع الباب دون زاويه 45 على الاربعه، او لو هنزل بيه بخط لوحده. طبعا انا اضطريت اخد كوعين 45 زي ما انت شفت اهون، عشان ده زاويه. في نفس الوقت حاولت انني نحاول ان احنا نقرب الماسوره دي ما بينها وبين الجدار، يعني ما ناخدش الوصله اللي جايه من بره دي نطولها، لان ممكن بعد كده اجي اثبت القاعده بمسامير وكده انني ممكن اخرم في الماسوره الاتنين بوصه دي وانا بثبت القاعده فيما بعد. فنخلي بالنا من النقطه دي في حاله ان انا لو عندي الصرف جاي تحت بعضه. طبعا انا معانا كيعان 90 وواخده دوران 45 اهو، زي ما انتم شايفينه قدامكم في الفيديو، شايفين منظر الكوع عامل ازاي. يعني حتى برضو لو انا ركبت ده هو زي الكوعين ال 45 نفس الشكل اهو يا جماعه. بصوا الدوران بتاع الكوع 90 اللي ورايا ده، برضو لو انا كنت ركبته الناس كانت هتعلق، مع انه هو زي الكوعين ال 45 لانه مش واخد زاويه 90 مقفوله، واخد دوران. شايفين الكوع التاني ده واخد زاويه 90 مقفوله اهو. انما الكيعان اللي انا بتكلم عليها دي ان ما بيحصلش، حتى لو مديت سوسته او مديت كابل فيه بعد كده بيعدي معانا. فانا ما رضيتش اركبه، وعارف ان هو مش هيحصل فيه ان شاء الله سدد، بس برضه عشان خاطر هيعلقوا لي على الفيديو بعض الحبايب الحلوين يعني. فانا ركبت كوعين 45 اهون. يبقى انا عندي كده الاتنين بوصه اللي داخل دون راكب على مشترك 4 على 2 في الخارج، في برضه طب التسليك، عامل له طب التسليك للمشترك ال4 في 4 وال4 في 2، الاتنين معمول لهم باب تسليك. يبقى انا عندي كده تمام بره دوران كوعين 45. بعد كده عندي البيبي لو في حاجه عندي هسلك منها للعمومي اللي داخل بيوزع ليا للاحواض، واللي خارج معايا على الايه الكوعين 45. طبعا اهم حاجه في المشوار ده كله وزنه البيبه يا جماعه، عشان خاطر لو البيبه دي مقلوبه شمال او يمين مش هتحتفظ بنسبه الميه اللي فيها، وغير كده الميول مش هتطلع معانا مظبوطه، لان انا لما يبقى عندي البيبه مش راكبه ميزان لازم الماسوره تطلع برضو ما تكونش كويسه معايا. فاحنا هنحاول ان احنا نوزنها كويس. يعني انا لو واخده ميل كده على الاتجاه عكس الجدار واطيه سنه مثلا لو مش موزونه، يبقى انا اصبح دلوقتي الصرف بتاعي هيكون رامي على الداخل مش رامي على البيبه. اللي طالع معانا برضو على الخارج على بره لازم نحاول برضو يبقى فيه ميول معانا. وعلى فكره الميول في الصرف في الوصلات الصغيره دي لو بقى ميل بسيط خالص، يعني تكون مثلا الميه على اول علامه الميزان. طبعا بعض المتابعين المبتدئين اللي معايا عارفين طبعا العلامه اللي بتبقى في الميزان بيبقى فيه شرطتين، تكون على الميه على اول العلامه دي، ده هيديني الميول بتاعتي المظبوطه داخل المطبخ والحمام. دي الماسوره بالشكل اهو اللي رايحه للبانيو. طبعا على فكره هيبقى بانيو شاسيه. برضو نفس الكلام يا جماعه، اللي انا بكسر فيه ده مش السقف الخرسانه ده يا جماعه، والله ما السقف الخرسانه دي نسبه مونه كانت معموله تحت البلاط. يعني انتوا شفتوا البلاط، احنا خلعنا البلاط الاسمر ودي معموله تحت البلاط. لسه السقف الاساسي طبعا مش هوصل له ومعزول الحمد لله، مش هنوصل للمشمع اهو ده السطح الاساسي اهو يا جماعه. ودي البوتومين اهو شايفينه الاسمر ده اهو جنب البيبه اهو، ده واخد عازل، وبعد كده واخد طبقه مونه دي اللي هي فيها البلاط، عشان تقولوا مثلا بيكسر في خرسانه، لا هي دي طبقه المونه. وانا اتعمدت ان انا اشيلها عشان خاطر ان انا عندي مفيش سقوط داخل الحمام. يعني هي كانت نسبه السقوط هي شويه المونه دول والبلاط، لكن السطح عندي كلاته ميزان واحد، فمش هينفع ان انا امشي صرف
فوق التخانه دي، هضطر ان انا يرفع الحمام عن الشقه حوالي اللي هم ال 10 سم، او اني هردم الشقه كلها واخليها منسوب واحد. طبعا معظم الصح ان انا ما ارفعش المطبخ الحمام عن الشقه، ان يكون البلاط كلاته ماشي مع بعضه، زائد الميول اللي داخل الحمام عندي. انا عملتها بوصه ونص اهون برضه، بحيث انني عشان ما نكسرش ياما، لان انا الصرف بتاع البانيو عندي الشاسيه بيكون راكب على سوسته على خرطوم، فبيكون رفيع خالص، خرطوم بوصه وساعات في بوصه وربع. فالصح ان احنا نعمله بوصه ونص. بوصه ونص لسبب برضه يا جماعه، انا كل ما بيكون الماسوره دي كلها داخله لغايه البانيو 2 بوصه، فبتاخد ميه يعني بتستقبل ميه البانيو في الصرف بزياده، فممكن عندي البيبه يعني ما تنهكش على الميه دي. ده في حاله ان انا لو مثلا ممكن استخدم حاجه مع الايه مع البانيو كمان، فيكون ضغط الميه حمل جامد على الايه على اللي داخل على البيبي. في ناس برضه بيقول لك انت بتعملش البيبي او الصرف الداخلي ده 3 بوصه. في كل اماكن يا جماعه بنشتغلوا يعني بطريقه، يعني احنا عندنا داخل مصر هنا ما ينفعش ان احنا نعمل ال3 بوصه ده، لان 3 بوصه احنا دايما بنحاول نخلي المطبخ والحمام زي ما انا اتكلمت ماشيين مع الشقه. انا اعمله عادي 3 بوصه، بس انا هرفع المنسوب عندي ياما عن الشقه، لان انت عارفين تخانه الماسوره ال3 بوصه كبيره. وبعدين انا مش محتاج لل3 بوصه، لان انا بتبقى عندي ماسوره طالعه 4 بوصه وبتغذي 15 و20 دور، ماسوره 4 بوصه. فانا الداخلي لما يبقى عندي العموم اللي داخل 2 بوصه، لا هيستخدم الماء كويس، لو هو في ميول كويسه هيستقبل كل الميه ومش هيرد الحمد لله، ولا هيبقى في مشكله. الحاجه التانيه برضو، كل ما بتكون الماسوره ارفع يا جماعه، دي معلومه برضو عايز اتكلم فيها. انا كل ما بكون الماسوره عندي ارفع بيكون ضغط الميه فيها اشد او قوي، يعني بيبقى الميه شديده فيها. يعني انا فاتح ميه مثلا، مش هجيب الخرطوم البوصه لو مركبه على حنفيه، مش هيكون زي الخرطوم النص بوصه، هيكون ادخن. المواسير الداخليه برضو بتاع الميه اما بكون نص بوصه غير الثلاث ارباع، فبكون عندي كل ما بكون الحاجه اقل كل ما الضغط بيكون اشد. فضغط الميه الزياده ده هو هينضف لي كل الرواسب اللي بتتكون، لان الرواسب اللي بتتكون او الدهون اللي بتتكون داخل الصرف دي سببها ايه؟ ان مفيش ميول كويس والماسوره واسعه، فبترسب جوه الماسوره والميه بتعدي من فوق منها. لكن طول ما الماسوره ضيقه تاكدوا ان هي مش هيحصل فيها سدد يا جماعه. ده الكوع هو 90 هناخد ان شاء الله عليها وصله، والوصله دي هيبقى بنحاول نعملها بزياده. كده كده اهي الميه زي ما اتكلمت على اول العلامه اهو يا جماعه، تكون الميه على اول علامه الايه، علامه الميزان، عشان تديني الميول بتاعه الخط كويس. الحاجه التانيه ان احنا بنركب الوصله دي بزياده اللي هي طالعه معانا من الكوع، بحيث انني ابقى اشيل منها الزياده بعد كده، لان الخرطوم محتاج ان الصرف يكون على وش البلاط. ده في حاله البانيو اللي هو الشاسيه اللي بيركب بعد البلاط. طبعا ما كانش ينفع نقفل المشترك هنا الاول الا لما ناخد المقاس قدام يا جماعه، وبعد كده هو اللي بيحدد معانا الوصله الصغيره او الوصله اللي ما بين الحرف التي او الواي ال 45 ده هو ما بينه وما بين البيبه. طبعا نلاحظ ان احنا واحنا بنقطع ده هو الوصلات بتاعه البيبه يا جماعه، الخوارج بتاعتها دي المقاس بتاعها غير الخارج الرئيسي اللي بيطلع على بره. دايما بيبقى الخارج الرئيسي دون الماسوره بتبقى فيه المسافه بتبقى اطول شويه، فاحنا نلاحظ النقطه دي عشان ما نقطعش مقاس ونضغطه وبعد كده نحس او نرجع تاني اللي يأثر معانا، لان انت بتقطع المقاس وبتغري خلاص هو ما عادش ينفع يطلع تاني. برضو لما نيجي نوزن نحاول نوزن الواي الفتحتين الاتنين مع بعض، عشان خاطر يبقى الميول بتاعتي متناسقه مع بعضها، اللي رايح للبانيو زي اللي هيطول للغساله يكونوا الاتنين نفس الميول معانا. طبعا نعمل حساب قيمه البلاط. هو المفروض البانيو معانا 70 سم، يعني منتصف 35، لا احنا نخلي الوصله بتاعتنا من منتصف الكوع للحيطه 37 سم، نعمل حساب 2 سم اللي هم قيمه الايه البلاط بعد كده، لان هو هيركب بعد البلاط. يعني انا كده في تخانه اسمنت وبلاط معايا. هي وعامة يعني لو هي فرقت 2 سم كده او كده مش هتزعل في البنيو الشاسية. انتوا عارفين ان هو الخرطوم بتاعه بيركب الصرف متحرك عادي.
بالنسبة برضو للمسافة بالطول معانا نحاول ان احنا بعد 25 سنتي. يعني انا هاخد مقاس مثلا هركب البانيو عندي مقاس 190 170. باجي على 170 ده هما بقيس مثلا الصرف بتاعي بخليه على متر ونص من ايه، من بداية البانيو او زاوية الجدار اللي هيركب عليها ايه البانيو معانا، على حسب اتجاه تركيب البانيو معانا. بالنسبة للبيبة في المطبخ برضه في ناس بتحب تركب بيبة في المطبخ، وانا بصراحة يعني ما بنصحش بيها في المطبخ عشان بتقفل كلاته دواليب وبتقفل رخام. فعشان تعملها لازم تكون ما بينها وما بين الدولاب، يعني تركب مثلا على متر ما بينها وما بين الحيطة، لان انا عندي الرخام 60 سنتي، فبتكون بعيدة شوية، فلازم برضه نختار لها مكان مناسب. ويا رب نكون قدمنا لكم حاجة مفيدة، وما تنسوش الاعجاب والاشتراك في القناة لو عجبكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.